كثير من الشركات الآن بدأت تجيب sleeping capsules، اللي سمعت فيها ولا تيجي الناس تنام فيها في هذا المكان. وهذا أعتقد إنه جيد يعني، خصوصا في وضع عدم كفاية النوم اللي حاصل عندنا. يعني لو كان الناس تنام فعلا في الشركات المؤسسات بيكون جيد الحقيقة. يعني خلي الناس تأخذ نص ساعة يا أخي. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة الدكتور يوسف القرشي، دكتوراه في النوم، مهتم درس الدكتوراه والماجستير في النوم. هذه الحلقة بتكون عن النوم. النوم وش النوم؟ ليش الإنسان يحتاج أنه ينام؟ ليش نحتاج أنه ننام 8 ساعات؟ وكيف ممكن نتحكم بجودة النوم؟ وش الآثار اللي تترتب على نوم سيء؟ فهذه الحلقة في هذا المكان. رمضان على الأبواب، فأعتقد أنه كذلك بيتغير وقت النوم عندنا، وكيف نقدر نضبطه مسألة مهمة، لطالما أنها مهمة على صحتنا ومستقبلنا وعمر الإنسان، حتى قدرته على الذاكرة وأمراض مثل الزهايمر. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم مشاركة الحلقة مع من تعتقد أنها تهمه. كذلك لا تنسوا اقتراح ضيوف أو مواضيع على بودكاست فنجان على بريد البرنامج فنجان@8.com. أما الآن لنبدأ. يا أهلا وسهلا أبو بدر. الله يسلمك ويبارك فيك. كيف كانت نومتك البارح؟ أنا كنت بسألك السؤال هذا. نومتي جيدة، نمت الساعة 12:30 تقريبا، صحيت الفجر، بعدين رجعت نمت 8، رحت المطار. يعني لأنك تصحى عشان صلاة الفجر وترجع تنام يأثر على جودة نومك؟ هذه دراسة سواها دكتور بحمام هنا. إيه، وجد إنه ما في فرق طالما حافظت على، طالما ما كانت المدة طويلة. يعني جاب جروب نومهم أو جروب هم ينامون وجروب لا يقولون نصحى صلاة الفجر. وجد طبعا القياس اللي قاسه إنه هو النعاس في أثناء اليوم، هذا هو دائما هو غالبا هو المعيار جودته. موجد في فرق يعني جوهري. غريبة. أيه. لأنك هنا أنك بتقوم بتتوضأ يعني تصلي، يعني يأخذ وقت لأن بس يبدو لي النص ساعة 45 دقيقة على قولهم توزن إنف إنها wake you up بشكل كامل. أنا من سوق مثلا أجلس 2 3 ساعات، إذا صحيت من النوم ما أكلم أحد كذا لين أروق شوية تكون في مزاج متعكر؟ لا أقوم بزوجك أوكي، بس أفضل إني أجلس وحدي بعدين process my own thoughts بعدين. طيب إيش اللي خلاك الحين درست البكالوريوس والماجستير في النوم؟ لا، البكالوريوس في العلاج التنفسي. عفوا، الماجستير والدكتوراه. نعم. الماجستير والدكتوراه في النوم. يعني وش التخصص العجيب؟ وش اللي دفعك انك تدرس تتخصص في هذا المجال؟ طبعا احنا في ماده في البكالوريوس تاخذها ندرسها طلابها اسمها بوليسومنوغرافي. طبعا الاسم طويل، وانا اول ما جيت سنه ثانيه وثالثه هي الماده كانت في سنه رابعه، فنعيني على الماده هذه ايش هي، ايش الاسم الغريب ذا. ومع البحث وكذا سنه ثانيه فكلها تتعلق بالنوم، وشادتني الماده من النوم. بعدين يوم اخذت الماده قلت هذا تخصص. فمجرد انهيت المادة، وكانوا مدرسين، كان 2 من الدكاترة كان عندهم الجامعة هم اللي أثروا فيني. المادة كانت ممتعة بالنسبة لي، وإذا جاء دكتور عزز هذا الشعور يكون صراحة هم اللي وجهوني توجيه شديد. واحد دكتور مصري اسمه عمرو النواعم، والثاني الوكيل الجامعة الآن دكتور غاسل عتيبي اسمه. وفكرة المادة أنك تفهم فكرة المادة أنك تعلم الطلاب كيف يسووا دراسات النوم، وجزء طبعا هي جزئين، جزء 6 أسابيع منها متعلقة بأمراض النوم، اضطرابات النوم، فسيولوجية النوم. بعدين 6 أسابيع الثانية دراسة النوم في المستشفى، كيف تعمل دراسة النوم في المستشفى وتسوي التشخيص والقراءة دراسة النوم كيف تقراها وكذا. هذه كانت المادة. بعدين خلصت، تعينت معيد، كتبت ما أبغى الماجستير إلا في النوم، في التخصص ده. رحت أمريكا، خلصت الماجستير. بعدين صراحة ما كنت أبغى أطلع من أمريكا. تعرف أنت
إحنا بيض الأمريكا شوي. بس عاد ما الله كتب إني حصل قبول في أمريكا. حاولت في أكثر من مكان. بعدين حصلت في إمبيريال كوليج، صرت سوبرفايزر هناك. هذه في بريطانيا. بريطانيا أيوه، في لندن. طبعا سوبرفايزر معروفة أصلا يعني في العالم، طب النوم معروفة. فأرسلت له إيميل، وذيك الليلة توني كذا صحيت الفجر حصل رد. طبعا خلال رحلة الدكتوراه ترسل إيميلات لناس كثير ما حد رد عليك. طبعا هذا أول رد استلمه، كانت مرة مرحبة يعني، خلاص let's do interview next week. بس يوم جاء القبول كان فرحة عالمة بالنسبة لي يعني، لأنه حتى إمبيريال الكوليج كم يعني واحدة من الجامعات المعروفة حول العالم يعني. فكان هذا الدافع القوي صراحة إني أكمل هناك. درست هناك، خلصت رجعت في 2019. تقريبا لي 2 ما شاء الله. طيب أنا ودي أعرف ليش الإنسان اليوم يحتاج إنه ينام؟ سؤال كبير ولا نعرف إجابته إلى الآن بشكل تفصيلي وشكل دقيق، لكن في مجموعة من النظريات. واحدة من النظريات القديمة إنه كانت تقول إنه نحن ننام لكي نحفظ طاقة. نحفظ طاقة بمعنى إنه نخزن طاقة بعدين نصحى من اليوم الثاني. طيب بعدين قالوا ردوا عليهم قالوا إذا كنا بنحفظ الطاقة ما يحتاج ننام 6-7 ساعات 8 ساعات، 2 كافية إنها. بعدين جات نظرية غيرت يعني المفهوم هذا بشكل كبير، ولا تزال في طور النظرية يعني، وهي ما هي السبب الوحيد احنا ليش ننام. نظرية اسمها شاي ثيوري. اوكي، شاي ثيوري تقول ساينابتيك هيميوستاسيس هايبوثيسيس، معناه انها تتعلق بالتعلم. هذول 2 من العلماء، واحدة اسمها سيريلي والثاني اسمه تونوني في يونيفرسيتي ويسكونسن ماديسون. هذول درسوا خلايا الدماغ في اليقظة والمنام. خلصوا بهذه النظرية، قالوا إن نحن في خلال اليوم نتعلم أشياء كثيرة، قابل أشخاص جدد، نتعلم أشياء جديدة، أشياء تكون محسوسة نتعلمها، وأشياء declarative يعني معنى أنها مفاهيم وأشياء يعني نظرية. هذا التعلم يزيد من قوة النواقل العصبية في الدماغ، أو بين كل خلية وخلية في نواقل عصبية. هذه النواقل العصبية تزداد في الترابط وتزداد في الحجم، وبالتالي تصبح بعد فترة غير قابلة إلى لتعلم المزيد من المعلومات، تصل إلى حد تشبع. في كثير من الناس يشبهونها بسفنجة الماء. سفنجة الماء إذا أنت دخلت المويه خلاص تصل إلى مرحلة تشبع، بالتالي إيش تسوي؟ لازم تحتاج إنك تعصرها شوي عشان تبدأ تستقبل مويه جديد. النوم هو يسوي ترتيب لهذه النواقل العصبية، وبالتالي تزيد الترابط بين الخلايا، تنفك شوي وتقل في حجمها. هذا الانتقال، عملية الانتقال هذه تنتقل الذواكر اللي تعلمناها من الذاكرة قصيرة المدى للذاكرة طويلة المدى. أين ما تتم إلا في هذه الحالة؟ ما تتم إلا في هذه الحالة. طيب إحنا طبعا عملية التعلم أو الذاكرة فيها تمر 3 مراحل. المرحلة الأولى اللي هو حاجة اسمها الانكودينج، اللي هو التعلم الاستقبال. المرحلة الثانية المعالجة والحفظ، وهذا يتم داخل الدماغ. وبعدين الاسترجاع، حفظنا مكان معين نبغى نتذكرها في تعلمت أنا أمس وجيب عندك بمالح بقول نبغى نسترجع الأشياء اللي تعلمناها، صح ولا لا؟ المرحلة الأولى والثالثة ما تتم إلا في اليقظة، وهذا بديهي يعني، اللي هي عملية الاستقبال، الاكتساب والاستعادة. لكن عملية المعالجة كانوا في البداية يقولون تتم أول ما درسوها كانوا درسوا النسيان، كيف يحدث النسيان.
يحدث النسيان إنه كل ما بالفترة اللي تعلمت فيها الفترة اللي أنهيت فيها كل ما زادت المدة بين الفترة اللي تتعلم فيها وزادت المدة الزمنية بتبدأ تنسى. بعد فترة قالوا لا والله طيب ليش إحنا طيب ننسى؟ لأنه إحنا نتعلم أشياء جديدة تنسينا الأشياء اللي تعلمناها الأولى. طيب إيش نسوي؟ قالوا نجيب الناس دول يخلوهم ينامون. النوم تنقطع فيه عملية استقبال معلومات جديدة مرة أخرى، وبالتالي يصير زي الانكوبيشن، حاجة زي العزل لهذه المعلومات. قالوا لا، خلال النوم يحدث عملية داخل الدماغ تزيد من هذا الاسترجاع. وهذا حقيقة ما حدث إلا في تقريبا مع بداية الألفية. بداية الألفية أي ليش؟ لأنه بدت اللي هو الفانكشن مراي والبيت سكان، هذا اللي حط الدماغ وتقرأ اللي هو أشعة الرنين المغناطيسي وغيرها، تقرأ داخل الدماغ إيش يحدث. مع الدراسات وكذا وجدوا إنه فعلا في مناطق في الدماغ هي المسؤولة عن هذه الذواكر، وهذه ما تنشط إلا في وقت النوم. هذه وجدوا أنها ما تنشط إلا في وقت النوم، اللي هو عملية الانتقال هذا. طيب إذا قلنا هذا الانتقال كيف يحدث، وليش بعض الذواكر تنحفظ بعض الذواكر ما تنحفظ؟ هذه عملية معقدة. هذا واحد. العملية الثانية إنه في كل مرحلة من مراحل النوم الذواكر يعني في ذواكر معينة ترتبط مراحل النوم. فمثلا إحنا نحتاج الريم سليب. ما إحنا ما شرحنا النوم طبعا. إيه خلنا نشرح النوم. طيب. نشرح النوم عشان نفهم الذاكرة برضو. النوم هو عبارة عن عملية فسيولوجية زيها مثل التنفس والهضم وغيرها. يحدث فيها تتحد تقريبا كل خلايا الجسم في الدخول في هذه المرحلة. يدخل الإنسان عندنا مرحلتين مراحل النوم، أو خلينا نقول دورات النوم. عندنا 6 أو 7 دورات نمر فيها خلال النوم. الدورة الأولى يعني الدورة تتكون من جزئين. الجزء الأول هو نسميه النوم المصاحب لحركة العينين السريعة، والجزء الأول النوم الغير مصاحب لحركة العينين السريعة، وهذا ينقسم تحت 3 أقسام: 1 2 3. اسمها كذا ستيج 1 2 3. واضح. هذه في حركة النوم غير السريعة. العين غير السريعة. غير السريعة. فتكون عينك فيها ما تتحرك. العين تكون ثابتة، ما يكون فيها حركة. اللي هي البؤبؤ. لا، إذا غمضت عيونك كذا تشوف في حركة مستمرة في العين من فوق. شفت الأطفال يوم ينامون المواليد، بس أنت راقب حركة العين. إنه أغلب نوم المواليد يكون في هذه المرحلة حركة العين السريعة اللي هي المرحلة الثانية. وش يصير في المرحلة الثانية؟ المرحلة الثانية تتم فيها هذه مرحلة حركة العين السريعة، نسميها بعضهم يسميها النوم الحالم. الأحلام تحدث فيها. لكن نوجد إنه الأحلام قد تحدث في غيرها، يعني ما تحدث فيها، مو شرط أنها تحدث بس في النوم الحالم. الدورة الواحدة تكون من هذين الجزئين. وهذه كم تأخذ الدورة؟ الدورة تأخذ 90 إلى 100 دقيقة تقريبا. والمر تقريبا إذا كنا ننام 7 ساعات نمر تقريبا ب6 7 دورات. المرحلة الثالثة من مرحلة النوم غير حركة النوم غير حركة العينين السريعة. ترجمة أحيانا تفونك يعني. اللي تكون في حركة العين غير سريعة. بالضبط. المرحلة الثالثة هذه مهمة للذاكرة، بالإضافة إلى المرحلة اللي هي مرحلة حركة العين السريعة. ليش تصير أصلا تتحرك العين بسرعة في هذا سؤال ما نعرف إجابته إلى الآن. على الأقل إلى هذه اللحظة. ليش تتحرك العين؟ ليش يعني سميت بهذا؟ هذه الملاحظة الموجودة. يعني إحنا إذا جينا ننام ترى السمع مثلا يقل إلى درجة كبيرة ما نسمع فيها، ويزيد هذا الضعف السمع مع كل مرحلة من مراحل النوم. يعني المرحلة الأولى اللي هي بين اليقظة والمنام يظل الإنسان يسمع شوي. تدخل المرحلة الثانية يضعف السمع شوي. بعدين المرحلة الثالثة
يبدأ المرحلة الثالثة والمرحلة الأخيرة السمع نقول يظل في جزء، لأنه أنت عشان تستجيب للمؤثرات الخارجية لازم تسمع. بالتالي أهل الكهف يوم جو يناموا قال الله عز وجل يقول إيش؟ فضربنا على آذانهم، صار عندهم النوم ما استجابوا للمؤثرات الخارجية. فيظل السمع في جزء يعني زي العضلات في داخل الأذن الوسطى والعضلة العين. في مرحلة حركة العين السريعة تتعطل جميع عضلات الجسم. نعم. يبقى مثلا أطراف الأصابع اللي هو العين اللي تكلمنا عنها. السمع يبقى فيها مجموعة من العضلات. طيب ليش هذا يحدث؟ عشان ما تمثل أحلامك. إذا حدث مثلت أحلامك فهذا يصير عندنا اضطراب من اضطرابات النوم. بس الأصل إنه الأصل إنسان طبيعي ما يمثل، عشان ما يمثل أحلام وتتعطل فيها عضلات. طيب أنا أعرف إنه قبل لا أقرأ عن سالفة حركة العين السريعة وغير السريعة، اللي هو إنه يقسمون عادة النوم إلى 3 أقسام، اللي هو خفيف، النوم العميق، والنوم ظهر يعني في النص. هذه في المرحلة الأولى هذه تتكلم. النوم الخفيف اللي هو المرحلة الأولى إحنا ما نقضي فيها وقت طويل، 5-7 دقائق، هي مرحلة بين اليقظة والمنام، دخلنا في النوم. وبعضهم يقول يزيد فيها الإبداع في هذه المرحلة، يعني المرحلة بين اليقظة والمنام تجيك فيها بعض الأفكار الخلاقة وكذا. بعدين المرحلة الثانية هي تقريبا فيها 50% من النوم يحدث فيها، ويحدث فيها جزء من التعلم أيضا وتنشيط للذاكرة أحيانا. المرحلة الثالثة هذه مرحلة مهمة للذاكرة جدا، وتزيد تكون في مراحل النوم الأولى، في الدورات الأولى من النوم تكون فيها أكثر إذا أكبر. العين السريعة تحدث متى؟ في آخر الليل، تزيد في الكثافة وفي المدة الزمنية. وكم تكون مدتها عادة؟ يعني العين السريعة 20% تقريبا، خلال 25% من إجمالي النوم. أيضا المرحلة الثالثة 50% تقريبا يحدث في المرحلة الثانية من مراحل النوم. طبعا هذا مو ثابت في العمر، مع تقدم العمر تقل اللي هو مرحلة النوم العميق، يزيد الاستيقاظ المتكرر أثناء النوم، ويصعب الدخول في النوم عند الأشخاص الكبار في السن. أوكي. طيب إذا بندخل على هذه المسألة، ليش الطفل يصير يقدر ينام مدة طويلة، فينام 10 ساعات 18 ساعة، وليش تبدأ تقل مع الوقت إلى أن يوصل في تقدم العمر إنه ما يقدر ينام إلا يعني بصعوبة، وينام فترات قليلة ومتقطعة؟ السبب الرئيسي مو معروف، لكن غالبا اللي هو علاقة التطور الذهني والجسمي والعقلي يحدث خلال النوم عند الأطفال. عشان كذا أنا ترى أعتقد أنه من الجناية على أطفالنا نخليهم سهرانين. يعني هرمون النمو مثلا ما يفرز إلا خلال النوم. أي يعني يفرز جزء منه خلال اليقظة، بس أغلب الهرمون ما يفرز إلا خلال النوم. وهذا ينمي أطفال. أنت ما تشوف أحيانا يقولوا لك أنت تنام كويس عشان كذا أنت طويل كذا. يعني فيها جزء من الصحة الحقيقة، إنه هرمون النوم يفرز خلال النوم. أنا استغرب يا أخي في المولات عندنا تشوف المحلات ملاهي الأطفال فاتحة ل 11-12، بكرة مدرسة ولازم يصحى 7. فهذا يأثر طبعا على النمو العقلي والجسمي والذهني أيضا. فهذا الجزء مرتبط به، كل ما طال النوم كل ما كان النمو أفضل وأسرع. والله أعلم طبعا. يعني العلم ترى ما نعرفه عن النوم، ما لا نعرف عن النوم أكثر من اللي نعرف. سيداتي أنساتي سادتي، أنا خالد قحطاني. أنا عبيد الله العيسي، وهذا بودكاست مرتدة من 8. تحب الكورة أبو علي؟ والله في مصطلح ما بيقوله. تبي الصدق؟ والله الكورة جميلة، تنفس جميل، هواية جميلة. وسط هالتجربة لماذا جاء البودكاست؟ الجانب الأكثر طرحا طوال تاريخ الإعلام الرياضي هو الاستثارة، بينما في جانب تكتيكي تحليلي، في جانب
كروي بحت. في التلفزيون عندك معد، عندك مذيع، ما تقدر تتحكم بشكل كبير جدا في المحتوى اللي انت بتطلعه. بينما هنا انت لك مطلق الحريه في انك تختار المواضيع اللي تتكلم عنها، تسلط الضوء عليها، وبالتالي عندك مساحه اوسع للطرح وللنقاش. سالفه انك تشيل شال فريق وتبدا تلعلع عليه علشان تدافع، اللي هو جزء كبير من الاعلام الرياضي اللي كان موجود، اعتقد انه ما راح يكون موجود هنا. اسمح لي ارفع العقال. واعتقد ان عندنا القدره ان نصنع محتوى صوتي تحب تسمعه كل اسبوع في ملعب سعودي يتناول كل جوانب الكره السعوديه، الدوري السعودي، بطولات الكاس، المنتخب السعودي المتأهل كاس عالم باذن الله. كل هذه الجوانب فيها محتوى فني تكتيكي ما هو جالس يتناول بشكل كويس. في جانب آخر يتعلق بقرارات مجالس الإدارة، تعيين المدربين، إقالة المدربين، إيقاف جماهير، إيقاف جماهير. أشتاق في كل أسبوع أني أجي أجلس هنا معك نطاق ونتعارك. هذا بودكاست مرتدة، أحد منتجات شركة 8. اشتركوا على مختلف منصات البودكاست، وبإذن الله تعالى يكون لنا موعد معاك كل أسبوع. أنت قبالي طاولة كوب قهوة، الفرق إنه في مايك بس. شوف، لو أنا مستمع غير هلالي، كل جايبين لي 2 هلاليين يتكلمون عن الدوري السعودي، تعال اقنعني إنه طرحهم بيكون منطقي. تعال اسمع ونشوف. ومسألة اليوم أن الناس يعني، فإذا أخذنا برضو الشباب أو في غالب عمر الإنسان أنه ينام 8 ساعات، هذا اللي ينصح فيه الأطباء، ما بين 7 إلى 9 ساعات. 7 إلى 9 ساعات. هذا هو نفسه موجود من قدم الإنسان ولا شيء حديث؟ هذا حدث. النوم، طبعا النوم يتقسم في حاجة اسمها مونوفيزك. المونوفيزك اللي هو سمتة واحدة نوم متواصل، اللي هو اللي ننامه تقريبا احنا الآن. هذا حدث تقريبا مع الثورة الصناعية، أن صار في دوام وصار في شغل وكذا، فالناس لازم تنام في الليل وتصحى في النهار عشان تعمل كذا. لكن في الثقافات السالفة ما كان كذا، كان بايفيزك. بايفيزك يعني مرتين، ينام في أول الليل بعدين يصحون فترة بعدين يناموا مرة ثانية. وهذا ترى مو بس في الثقافة الإسلامية والعربية، يعني حتى لو تشوف أبحاث الغرب عندهم البايفيزك نفس الشيء. يعني مثلا في إسبانيا مؤتمراتهم عندهم وقت القيلولة، شو يسمونه السيستا. اسمها سيستا، اللي هي وقت النوم، وقت القيلولة. هذا الساعة كم؟ في الظهر ما في محاضرات. مؤتمرات إسبانيا في كثير مؤتمرات، ما أتكلم كلها، بس في كثير مؤتمرات يكون في الظهر فترة قيلولة، فترة راحة، يكون الصباح بعدين الناس تروح تقيل بعدين تيجي مرة ثانية بعد العصر. وهذا ينسجم ترى مع دورة اللي هو إيش اللي يتحكم في نومنا. يتحكم في نومنا عاملين، اللي هو نقول نسميه التناغم المتجانس، بمعنى إنه كل ما صحيت فترة أطول كل ما ازدادت حاجتك للنوم. هذا ظاهر، هو سليب بريشر يزيد كل ما صحيت فترة أطول. العامل الثاني العامل اللي احنا نسميه الإيقاع اليومي. ايش تقصد فيه؟ طيب الإيقاع اليومي اللي هو مع ساعات الفجر الأولى، طبعا قبل شروق الشمس، وهذا مثبت، يعني هو وقت الداون، وقت الفجر إنه تبدأ يفرز هرمون الكورتيزون. هرمون الكورتيزون يبدأ يزيد من إيقاع التنفس، إيقاع ضربات القلب، يزيد من درجة الحرارة. كل هذا إيش؟ تهيئة للجسم حتى يستيقظ. طبعا تزيد هذه المراحل إلى أن تصل تقريبا وقت الظهر، بعدين يجي فيه الإيقاع اليومي، هذا اللي هو السيركيدي ريتم، هي الساعة البيولوجية الموجودة في أدمغتنا. تقل نشاطها ما بين 12 إلى 4 المساء تقريبا، وهذا وقت اللي يشعرون فيه الناس بإيش؟ بالخمول. بعضهم يعتقدوا إنه بسبب تقلت في الغداء وكذا، لا، ما العلاقة، هي جزء طبيعي عند الناس كلهم. يختلف وقتها طبعا بين 12 1 3 4، بعدين يبدأ يزيد نشاطها، تزيد نشاط الجسم مرة أخرى إلى أن يصل تقريبا عند 9 10 في الليل. بعدين ينسجم هذا مع السليب بريشر، يعني السليب بريشر يكون متواصل. السيركي اللي هو الإيقاع اليومي يزيد إلى الساعة 12، ينخفض بعدين يزيد مرة ثانية، بعدين يصير في مرحلة الخمول مرة ثانية. هذا في نهاية اليوم.
هذا في نهاية اليوم مع غروب الشمس، بعدين يفرز هرمون الميلاتونين وهرمون النوم، تخف إيقاع التنفس، تخف إيقاع القلب، كل هذا تهيئة الجسم أيضا للنوم مرة أخرى. عشان كذا أنت يوم تنام الفجر أنت تعاكس الفطرة الموجودة في أجسامنا، يعني كل الجسم كله متهيئ للنوم للاستيقاظ. هل هو متجهز للاستيقاظ لأنك أنت كملت عدد نصابك من النوم، فأنت كملت 8 ساعات؟ إذا افترضنا أنك نمت في الليل بدري، إيه؟ فهو يجي في نهاية نومك عشان يجهزك لأنك تصحى، ولا هو متعلق بالزمن نفسه اللي هو ما قبل الفجر بغض النظر أنت نمت وقتها ولا لا؟ لا، غالبا هو إذا كنت نام كويس هذا كلها تحدث استعداد الجسم إنه خلاص هذا وقت الاستيقاظ. عشان كذا إحنا نعرف النوم الجيد إنه إيش؟ هو النوم اللي ما تحتاج معه ولا منبه ولا تضطر يعني في اليوم إلى ما تشعر في خلال يومك بخمول. هذا هو النوم الجيد. هو غالبا يعني خلينا نقول عند أغلبية الناس ما بين 7 إلى 9 ساعات. إيه، بس اللي أنا سؤالي اللي هي الهرمونات اللي أنت ذكرتها، إيه؟ هل هي تفرز لأنه فقط في وقت ما قبل الفجر، ولا تفرز في نهاية 7 ساعات بغض النظر عن الوقت؟ لا، هي تفرز في وقت الفجر. هذا وقت يعني الناس اللي مثلا في هذا الوقت حتى الجلطات تحدث فيها، ترى يعني كثير من الجلطات تشوف أوقاتها بالمستشفيات تحدث في هذا الوقت. وهذا وقت الريم سليب اللي هو اللي تكلمنا عنه، حركة العين السريعة. ليش الجلطات تصير في ذا الوقت؟ ليش ما أعرف صراحة، لكن هذا هو الوقت اللي يحدث فيه هو حركة النوم، حركة العين السريعة. وبالتالي أحيانا تقول بعضهم يقول يعني أنت إذا نمت إذا قللت نوم مقدار 2 ساعات، كان عندك مثلا رحلة الساعة 4 الفجر، أنت فعليا ترى ما قللت 2 ساعات، قللت يمكن 40% من نوم حركة العين السريعة اللي هو هذا مهم أيضا لراحة الجسم. فأنت لازم تأخذ الدورات كلها حتى يتناغم الجسم بشكل كامل وتنام نومة يعني نقول نومة هانئة وكل وظائف الجسم تعمل بشكل جيد. طيب أنا في حديثك قبل شوي في كذا نقطة فودي أرجع لها. الحين لما نتكلم عن القيلولة، شلون نعرف القيلولة أصلا؟ كم تنام ساعة، نص ساعة؟ وش القيلولة؟ قيلولة ساعة. طيب ممكن أروح صار باي فيزك سليب إذا زاد عن، بس خلينا نقول لك إحنا إحنا سوينا زي الدليل الوطني مع مركز وقاية. كل أطباء النوم في السعودية والمتخصصين في النوم أيضا، صار في دليل إرشادات الحركة سواء للنوم أو حتى اللي هو الحركة اللي هو الرياضة يعني. فمن التوصيات اللي أوصينا فيها إنه النوم القيلولة ما يزيد عن نصف ساعة. طيب ليش نصف ساعة؟ نصف ساعة عشان ما ندخل في مرحلة النوم العميق اللي هو المرحلة الثالثة. إذا دخلت في النوم العميق فهذا خلاص أنت بديت تأثر على نوم الليل. وجد طبعا القيلولة مفيدة جدا لاستعادة نشاط الجسم، ومفيدة للذاكرة، ومفيدة يعني فوائد القيلولة كثيرة جدا. طيب متى وقتها؟ متى نخلي وقتها؟ الناس اللي يستيقظون بدري يعني 6-7 الفجر، يعني لو كان وقت القيلول ما بين 12 11 ونص 1 في هذا الوقت يكون جيد. الناس اللي يستيقظ على 8-9 فهذا الأفضل بالنسبة لهم، يعني لو كان 2-3 بيعتمد على وقت إيش؟ على وقت الاستيقاظ أصلا. هذا هو القيلولة. إيه، وتكون عادة بحد أقصى نصف ساعة وحددنا أنا بالنسبة لي مثلا أنا يعني أحيانا أخذ قيلولة 10 دقائق. يعني يمديك حتى شيء في السيارة يعني على السريع. يعني أنا إذا وقفت السيارة في الجراج السيارة شغالة بس رجع راسي على وراء وأخذ لي كذا 10 دقائق أشعر بعدها سبحان الله بنشاط عجيب. طبعا في بعض الناس ما تنفع معه، فأنت لازم تعرف إيش التريك اللي يخليك نشيط بقية اليوم. إيه، لأنه صعب إني أنا أروح بعد أرجع أطلع من دوامي أرجع البيت عشان أنام 10 دقائق وأرجع الدوام. إيه لا، حتى في الدوام يعني أنت تشوف الشركات الكبرى ترى الآن عندهم مكان مخصص للنوم. يعني أنا يوم كنا في الماجستير في الجامعة في مركز مظلم زي المكان هذا
الناس نايمة فيه فعلا، وفيها سليب باج وفيها كثير من الشركات الآن بدأت تجيب سليبين كابسولز اللي سمعت فيها ولا تيجي الناس تنام فيها في هذا المكان. وهذا أعتقد أنه جيد يعني، خصوصا في وضع عدم كفاية النوم اللي حاصل عندنا. يعني لو كان الناس تنام فعلا في الشركات المؤسسات بيكون جيد الحقيقة. يعني خلي الناس تأخذ نص ساعة يا أخي، أغلب وقت أصلا إذا بيأثر على جودة حياته وجودة يومه بيكون أكيد إنه مفيد. بالعكس أفضل. طيب قبل شيء تقول الظلام، وش أهمية الظلام للنوم؟ الظلام اللي هو هرمون النوم يفرز في الليل اللي هو هرمون الميلاتونين. طبعا إذا كان في أشعة وفي إضاءة فالهرمون هذا يقل بمقدار كبير جدا، سواء كان إضاءة بيضاء أو أشعة زرقاء من الشاشات. يعني هذه تخفض نسبة النوم بمقدار كبير جدا، يعني 35-40% أحيانا. نعم. وتأخر وقت النوم. هذا مثبت، يعني هذه تقريبا حقيقة نقول ثابتة. مشكلة يعني الإضاءة أيضا أنها تخلي الناس كلها تشوف، حتى في الأماكن الملابس وكذا يحطوا إضاءة بيضاء لأنها تنشط الجسم. لكن إذا كان المكان مظلم هذا يساعد على الهدوء. وفي ذلك ينصح دائما الإضاءة حتى في البيت تكون إضاءة صفراء ما تكون بيضاء، خصوصا في غرف النوم والممرات. أشعة الجوال، الناس اللي تستخدم الجوال قبل النوم، غير الإضاءة الزرقاء أحيانا المحتوى المشاهد يزيد من أحيانا إذا كان أخبار مثلا خبر سيء، خبر حروب، خبر كذا، هذا يزيد من نشاط الهرمون الأدرينالين اللي هو، وبالتالي بعدين يبدأ يشوف خبر رياضة وكورة وكذا فيصير خبر سعيد بالنسبة له، فيمر ضربات القلب تزيد تتناقص، وهذا كله يؤثر على جودة النوم. يعني ليس فقط إضاءة الجوال الزرقاء، هي أيضا المحتوى المشاهد داخل يعني الإضاءة الزرقاء اللي هي إضاءة الجوال، إضاءة الجوال وإضاءة الشاشات عموما. يعني طيب حتى لو غيرته وخليته صفراء؟ أنا يوم غيروا الآيفون هذه الخاصية أعتقد أنها راح تأثر بشكل كبير إذا خلوها صفراء. وبالتالي راح يعني النوم بيكون بشكل أفضل. وهذا في بحث الآن أو بحثين بدأت تشوف تقول إنه فيه الأبحاث الجوالات الجديدة أفضل من ناحية جودة النوم، حتى استخدام مثلا تصفح السوشيال ميديا ما يؤثر على جودة النوم. هذا البحث الحديث يعني تقريبا خلال هذا العام يعني. طيب بس على الإضاءة والظلام، هل يفرق إنك تنام يأثر على جودة نومك إنك تنام في الليل ولا تنام في النهار؟ بغض النظر لو قدرت إني أنام في النهار برضو بس إن الغرفة مظلمة تماما. النوم الليل يفرق عن نوم النهار بغض النظر عن الإضاءة. بغض النظر عن الإضاءة. ليش؟ لأنه أنت إلا إذا جيك دخلناك في كهف لمدة شهر، فهذا لأنه إحنا قلنا يحكم النوم إيش؟ إيقاعين. الإيقاع الأول اللي هو يعني حاجتك للنوم. الإيقاع الثاني يتعامل مع الإضاءة ويتعامل مع المنطقة المحيطة. يعني معنى أنه هذه إشعة الشمس إذا سقطت على العين هذا يقل إفراز هرمون الميلاتونين، وفي مستقبلات في العين متصلة بالساعة البيولوجية، هذه هي اللي تؤثر في النوم. بالتالي يعني الإضاءة تتأثر فيها أيضا. وجدوا أنه نوم النهار مثلا عند الشفت ووركر يزيد من اضطرابات الهرمونات والجينات. يعني 100 هرمون تضطرب إذا ناموا الناس في النهار. أيضا راحة الجسم وهدوءه وجودة النوم ما تكون مثل جودة نوم الليل. فجودة النوم في الليل تختلف عن جودة نوم النهار، بالتالي الاستيقاظ والاستعداد اليوم اللي بعده يكون أخف. في نوم الليل ما هو زي نوم النهار أبدا، يعني مختلف. يعني وجدوا عند مثلا الفئران، جابوا الفئران كانت ليلية وأعطوها شيء اسمه آد ليبتمز، يعني بمعنى أنه أكل مفتوح،
في الليل وفي أكل مفتوح في النهار. الفئران اللي أكلت في النهار زاد وزنها بنفس مستوى السعرات الحرارية واحد ثابت، فزاد وزنها لأنها أكلت في النهار مقارنة بالفئران اللي أكلت في الليل. فمعناته أنه دورة النوم أيضا ما أدت إلى عمليات الأيض اللي مناسبة لمثل الفئران اللي أكلت في النهار. فالمفترض أنك ما تأكل في النهار؟ لا، هذه عند الفئران لأنها كائنات ليلية. عندنا مفترض أنك ما تأكل في الليل. طبعا الأكل في الليل بالنسبة لنا يزيد من، طبعا إذا بديت تسهر يزيد بإفراز هرمون الجوع، الجريلين يبدأ يزيد وهرمون الشبع يبدأ يقل. في هرمونات خاصة بالسكر، الحاجة للسكر في الليل خصوصا مع السهر تزيد. إذا فقط خلينا الناس تنام بشكل جيد، هذا يساعد بخفض نسبة كتلة الجسم بمقدار تقريبا 0.35. فقط النوم بغض النظر عن الأكل. إيه نعم. فإذا صاحب نوم جيد وتغذية جيدة ورياضة، هذا راح يخفض من وزن الجسم بشكل كبير جدا. يعني 3 إلى 5% من نسبة السمنة سببها نقص النوم، بغض النظر عن الأكل. بغض النظر عن الأكل. يوجد ارتباط كبير بين الأكل والنوم. يعني في رمضان عندنا ليش تزيد أوزان الناس؟ إنها تدق في النعمة بعد المغرب إلى الفجر. أيوة، كله في الليل وما في نوم جيد هذا. وبعدين يجي في العيد أوزان الناس زايدة، الأخلاق ضايقة، لأنه ما هو حصل بس في الملابس ما صارت مقاس. الملابس ما تلبس، فهو أكل واضطراب في الساعة البيولوجية، يسمون غيبوبة العيد يسمونها. فهذا كلها بسبب إنه. طيب الحين ذكرت أنت الساعة البيولوجية أكثر مرة، وش نقصد بالساعة البيولوجية؟ الساعة البيولوجية هي ساعة، هي عبارة عن 24 ساعة موجودة داخل الدماغ في الغدة تقريبا النخامية، نقول 24 ساعة و11 دقيقة، بعضهم يزيدها 10 دقائق أو 11 دقيقة تقريبا. يعني هذه تتفاعل مع اللي هو 24 ساعة اللي هي موجودة في الظاهرة، خلينا نقول تتفاعل معها بشكل كلي. وهذه هي اللي مو بس ترى في الدماغ، الأبحاث تقول إنه الساعة البيولوجية موجودة في كل خلية من خلايا الجسم. حتى وجدوا إنه تأثيرات الأدوية، الدواء إذا أخذته في وقت معين في وقت نشاط الساعة البيولوجية يكون تأثيره أفضل مما لو أخذته في وقت آخر. فالآن بدوا يدرسون وقت الأدوية متى تأخذ. فالساعة البيولوجية هي الضابط في كل إيقاع الجسم. يعني أنا أقول طلابي صراحة إذا فهمت اللي هو الموديل اللي تكلمنا عنه قبل شوية اللي هو سليب بريشر، اللي هو زيادة الإيقاع المتجانس، وإيقاع الساعة البيولوجية، أنت فهمت تقريبا فسيولوجية النوم بشكل كامل. لأنه هذا يرتبط بفسيولوجية النوم، إيش الأشياء اللي تأثر على هذا الموديل. إذا سافرت من شرق للغرب كيف تتأثر، من غرب لشرق كيف تتأثر، هل تزيد هل تنقص، علاقة الأكل والرياضة، وكلها لها علاقات بشكل مباشر مع الساعة البيولوجية. وكيف أفهم أنا الساعة البيولوجية، وكيف أعرف متى أوقات نشاطها وش فكرتها؟ الساعة البيولوجية تتأثر بمجموعة من العوامل. عوامل الأيض والأكل، الأكل عموما يرتبط فيها. أوكي. الإضاءة، طبعا العامل الرئيسي في عملية النوم اللي هو عامل الإضاءة. عشان كذا نقول للناس دائما حاول تتعرض لأشعة الشمس بشكل مباشر لمدة 30 دقيقة في اليوم. هذا كفيل بأنه يضبط الساعة البيولوجية. إذا ضبط الساعة البيولوجية تضبط معها بقية. متى تضبط وشلون نعرف أنها مضبوطة إنك تنام بشكل كويس في الوقت اللي أنت ترتاح فيه، وبالتالي نشاطك في اليوم يزيد، وزن جسمك كويس، شعورك جيد، واستقبالك الحياة يكون بشكل جيد. ويجيك أيام تكونك في أفضل حالاتك يقولون، وفي أيام أنت مرة. هذه هي متى تعرف متى وزن الساعة البيولوجية. وهذا يختلف باختلاف الأشخاص حقيقة. يعني أنت تعرف متى
في كائنات ليلية وكائنات نهارية، وفي ناس تنام يسمونهم نايت أولز ودي لارك. في ناس تشتغل أفضل حالاتها ساعات الصباح الباكر، في ناس تقول لك أفضل حالاتها في ساعات الليل المتأخر. هذا جينيا، هذا نسميه الكرونوتايب، اللي هو جينيا أنت متى تكون في يعني أفضل طاقة للجسم تكون فيها. فممكن إني أكون جينيا إني أفضل في الليل، إني أنام في النهار وأصحى الليل. لا، هذا ثابت إن نوم الليل متى تنام في الليل. هو في ناس تقول لك من 10 إلى 4 هذا نومها الممتاز، هذا أفضل. فبالتالي يكون نشاطه متى أفضل وقت؟ متى؟ الساعة 5 الفجر 6 الفجر. لا، بعض الناس لا ينام 12 ونص، فيختلف مقدار ساعتين. بس هذا الفرق يعني، هذا الفرق فيه، مو معناته انك تقلب الليل والنهار. طيب بس برضو الساعة البيولوجية معلش ما فهمتها زين، ودي أعرف وش تقصد فيها. كيف أقدر أعرف إنه لين تقول مثلا تأثر على النشاط، تأثر على الأكل والتغذية، بس أنا شلون أعرف إنه ساعتي البيولوجية يعني متى يصير لها علاقة بالأكل، متى يصير صح اللي جالس أسويه، متى يصير له علاقة بالنوم يكون صح اللي جالس أسويه، متى أنا جالس أضرها، ماني فاهمها. طيب هي زي ما قلنا أنها 24 ساعة. 24 ساعة أنت متى الأكل اللي تأكل فيه يؤثر على هذه الساعة البيولوجية. يعني وقت الأكل مفترض يكون له وقت معين ما يزيد عنه، يعني 12 ساعة في اليوم، 10 ساعات، 4 ساعات، 5 ساعات، وهذا يكون وقت ثابت ما يتغير. أوقات وجبات محددة مفترض أنها تكون في وقت معين ثابت في اليوم. تأكل في الصباح وفي الظهر وفي العصر، وأخويانا طلعوا ونتقهوى ونحلي، هذا كله يأثر على الساعة البيولوجية. لابد تكون أوقات الوجبات ثابتة بحيث أنه الجسم حتى هو الجسم اللي يشعرك بالجوع، يشعرك بالشبع. خلاص هذا نعرف أنه عامل مؤثر في الساعة البيولوجية. الرياضة اللي هو نسميه احنا الجهد يختلف باختلاف الساعة البيولوجية بين الأشخاص. معنى أنه أحيانا يكون الجهد اللي تأديه في أقصى طاقتك اللي هو أقصى طاقة يومك أفضل من لو سويت الرياضة في وقت مختلف. يعني دائما حتى الرياضيين ينصحونهم بتأدية التمارين في أوقات ثابتة. يعني ما تكون مثلا قبل النوم بساعتين، هذا أكيد أنه يعني حتى استقبال الجسم وتقوية الجسم وتقوية العضلات ما تكون في أقصى حالاتها مثل ما لو ما تكون في وقت اللي أنت تكون في أفضل حالاتك وأقصى وقت للنشاط فيه. فأنت تعرف متى توزن هذه الساعة البيولوجية بحيث أنها تتناغم مع الواقع، تتناغم مع واقعك، وبعدين في الأخير أنت تجد يعني الوقت المناسب لها. في ناس مثلا وقت الكتابة بالنسبة له الفجر، ساعتين الفجر. بعض يقول أنا ما أكتب إلا من بعد 12. خلاص هذا هو اللي أنت لازم تسوي له كاليبريشن، يعني تعرف متى التوازن. هذا لازم التوازن هذا مرة. بالنسبة للغذاء والرياضة متى تكون مضرة بالنوم؟ فمثلا يقولون أنه الرياضة إذا مارستها بوقت متأخر من اليوم أنه يضر بالنوم، فينصح أنك ما تمارس. فلو تحكيني أكثر عن الموضوع. طيب هذه يسمونها أضلاع الحياة الصحية: الغذاء الجيد والرياضة والنوم. أنا أقول ما هي النوم ما هو بضلع، النوم هو الأساس. إنه الساعة البيولوجية تكلمنا عنها تتأثر بالأكل وبالرياضة. فإحنا نقول إنه هذا النوم كأساس، وفي ضلعين اللي هي الرياضة والأكل الجيد. الأكل طبعا إذا أكلت أنت في الليل طبعا هذا يزيد من إفراز الهرمونات والإنزيمات من البنكرياس حتى تهضم كثير من الأكل اللي تأكله. وإذا كان الأكل متأخر هذا يزيد من نشاط الجهاز الهضمي ويمنع النوم. أيضا هرمون الجوع والشبع يتأثر به الساعة البيولوجية تكلمنا عنه قبل شوية. الرياضة بس دقيقة هنا لما تقول متأخر وش نقصد فيه؟ يعني كم ساعة قبل النوم؟ الأكل
تقريبا 4 ساعات المفروض الواحد ما يأكل قبل النوم، يعني ينقطع تماما عن الأكل الشرب ولا ينام أيضا مرة جوعان ولا ينام مرة شبعان، يعني يوازن بينهم. يبغى لها يعني. بس حتى الشرب؟ لا الشرب عادي، الشرب. بس ما يكثر شرب موية حتى ما تؤثر على جودة النوم بحيث إنه يصحى ويرد مياه. أي فهذه أيضا مهمة يعني. ممتاز. هذا بالنسبة للتغذية. بالنسبة للرياضة؟ طبعا إذا مارست الرياضة قبل النوم أنت تزيد من كل الهرمونات ودورة الدم تزيد، فالدخول في النوم راح يكون أصعب. وإذا دخلت في النوم فجودة النوم راح ما تكون مثل الإنسان اللي كان مسترخي قبل النوم. فإحنا دائما ننصح ب4 ساعات، أنا أقول حتى قبل 5-6 ساعات، لأنه هدوء الدورة الدموية يحتاج فترة أطول من لو كان في مثلا مقارنة بالإنزيمات والأكل. فنقول 4 ساعات هو الرقم الجيد. رياضة وأكل، يعني لو امتنعت عن هذا قبل النوم بيكون وقت جيد. وقت النوم طبعا يختلف من اختلاف الأشخاص. عشان كذا اللاعبين يسهرون. والله يا أخي طبعا احنا ما نعرف شيء، يعني أنا بالنسبة لي ما أعرف عن واقع الرياضيين وواقع النوم. يعني حتى هذا الآن يعني ريال مدريد مثلا جاب سليب كوتش عنده. اي وفيه مو بس حتى الفرق الكرويه، يعني حتى مستوى التنس والسباحه فيه ناس عندهم سليب كوتش لوحده. هنا لأن المباريات يعني تنتهي على الساعة 10-11. ممكن طبعا هذا وارد. هذا اللي يصير، هذا اللي قاعد يصير. المباريات تنتهي متأخر وبعدها احتفال وكذا. ما أعرف صراحة، يعني مفترض إنه وقت النوم وضبط النوم بالإضافة إلى أمراض النوم ترى منتشرة أيضا عند الرياضيين. قطاع تنفس النوم أيضا منتشر مثلا عند حاملي الأثقال، مثلا إنه يبني العضل. إذا بنيت العضل من ضمن العضلات عضلات الحلق واللسان مجرى التنفس العلوي. فإحنا نعرف إنه إذا جينا ننام ترتخي عضلات الجسم، من ضمن هذه العضلات عضلات الحلق واللسان، فترتخي تسكن مجرى التنفس. فيحدث عند كثير من الحاملين الأثقال يحدث عندهم انقطاع تنفس أثناء النوم، ما هم مدركين لهذا في كثير من الأحيان. يعني احنا وجدنا انقطاع تنفس أثناء النوم مرض من مشهور وضرر كبير جدا، يعني على يعني هو يسبب ضغط الدم، سكري، جلطات لا سمح الله، بل يؤدي إلى الوفاة مبكرة. نعم، تنفس النوم مرض مشهور، يعني ممكن نتكلم عنه في وقت أمراض النوم يعني. طيب، هل يختلف النوم بين الذكر والأنثى؟ نعم. الجواب المختصر نعم. الجواب المطول؟ الجواب المطول، الذكر يحتاج، أو خلينا نقول الأنثى تحتاج ساعات نوم أطول من الذكر. هذا مثبت يعني وموجود عليه دراسات. وجدوا إنه الذكور يحتاجون إلى أو مقاومتهم لنقص النوم أفضل من الإناث. هنا مقاومة النساء لطول مدة النوم أفضل من مقاومة الرجال. طبعا احنا نعرف أن نقص النوم وطول مدة النوم كلها مضرة. فإنك تزيد في النوم أو تقلله مضر، كلها تؤدي إلى المثالي ما بين 7 إلى 9 ساعات، يختلف من شخص لشخص. شخص البالغ نتكلم عن أطفال ولا كبار السن. ليش قلنا هذا؟ لأنه إذا نقص النوم عند مثلا عند الرجال، قابليتهم ل يعني وجود مجموعة من الأمراض تزيد. هنقول السرطان مثلا، أمراض الأوعية الدموية، ضغط الدم، السكري، كل هذا تزيد. السرطان له علاقة بالنوم؟ نعم، سرطان النوم له علاقة كبيرة بالنوم. يعني نقص النوم طبعا احنا نتكلم عن فترة طويلة، ما نتكلم يعني إنه يوم ويومين، يومين 3 أيام، ما هي عام. بس إذا أنت متعود إنك تكون دائم نقص النوم دائم، شخص ينام 3 ساعات طول فترة حياته مثلا، هذا لا شك إنه يؤثر على جودة حياته وصحته، اللي هو النوم المتكرر. أيضا زيادة النوم
أيضا مثبت أنها أمراض القلب وضغط الدم يزيد فيها بشكل كبير جدا. الناس اللي تنام، نقول للرجال أكثر من 10 ساعات والنساء أكثر من للنساء أكثر من 10 والرجال أكثر من 9 ساعات تبدأ تتولد الأمراض. وفي زي احنا نسميه احنا يو شيب، أقل ما تكون في 7 إلى 9 ساعات، وكل ما زدت أو نقصت كل ما زادت قابلية تولد كثير من الأمراض هذه. بس وش اللي يحصل؟ بفهم في نقص النوم إنه أنت تحتاج إلى إنه الدماغ يرتاح، إنه يبدأ يمارس الدورات اللي يتكلم عنها اللي هي دورات أو مراحل النوم. بس إذا زادت وش اللي يحصل للدماغ؟ إنه يعني علميا ماذا يحصل لما أنا أنام 10 ساعات أو 12 ساعة؟ وش اللي يحصل اللي يخليه مضر بالنسبة لي؟ طبعا إحنا إلى الآن ما نعرف السبب. يعني إحنا نعرف إنه الدراسات على مثلا دراسة صينية تقول وجدت أكثر من 1,000,000 شخص، وجدوا إنه الناس اللي تنام أكثر من 9 ساعات قابليتهم لوجود هذه الأمراض أعلى، نسميه إحنا الأودز ريشيو. إيش السبب؟ ما ندري. ما نعرف إيش السبب الرئيسي لهذا. طبعا إحنا ما ندرك، أو على الأقل أنا لا أعرفه يعني في خلال بحثي القاصر، يعني ما نعرف إيش السبب الرئيسي. إحنا دائما نفضل هذا الوقت يعني. طيب تكلمنا أكثر من مرة عن جودة النوم إنه هذا يأثر على جودة النوم. هذا بدي أعرف أصلاً وش نقصد بجودة النوم. طيب جودة النوم هو إنك تنام نوم متصل غير منقطع، وما يحدث فيه يعني تقطع أثناء النوم، بحيث أن تمر دورات النوم بشكل يعني متواصل. وإذا صحيت من النوم ما تشعر فيه الرغبة بالنوم مرة ثانية. أوكي، هذا هو جودة النوم. تنام كويس في الليل، وبالتالي في النهار ما تشعر برغبة في النوم. هل التثاؤب له علاقة بالنوم؟ إيش هو؟ لما تتثاءب له علاقة بنعاس نوم ولا ما له يعني؟ طبعا التثاؤب يعني مؤشر، واحد من المؤشرات للرغبة في النوم. طبعا التثاؤب احنا نعرف انه معدي، يعني ثاوبت قدامك الآن انت بعد فترة دقيقتين تجد. وش اللي يرسل الدماغ عشان تثاؤب؟ وش علاقة التثاؤب بالنوم؟ ما أعرف والله. ما أعرف شيء معين. ما أعرف شيء معين له علاقة بالتثاؤب. اوكي، طيب كيف أقدر أعرف إن جودة نومي سيئة؟ مثلا واحدة من الأشياء أن يكون ودي أنام أثناء اليوم. بالضبط. فيني نعاس. الشيء الثاني إنه تنام تصحى بشكل متكرر أثناء النوم. تصحى من النوم بشكل متكرر. الأصل إنك ما تصحى لين تصحى. الأصل إنك يعني ما تصحى، ما تنام بشكل مستمر إلى وقت اللي تستيقظ فيه دائما، وتستيقظ من دون منبه. هذا جودة نومك ممتازة 10/10. أوكي. وإذا صحيت كن جاهز لاستقبال اليوم بشكل جيد، ما تحتاج تنام مرة ثانية. فيصير عندنا الشيء الثاني اللي هو نوم متقطع. هذا هذه دلالتين. جودة النوم طبعا في أمراض يعني، بس الأمراض يعني هذه الوحدة، لكن هذه العاملين ومؤشرين هي اللي تمر بدورات النوم كاملة. لما نتكلم الشخص العادي كيف يعرف جودة نومه، عنده هذه العاملين اللي يعرف فيها. ينام بشكل متصل، وإذا صحى من النوم ما يشعر برغبة في النوم. كانت 5 6 7 9 ساعات بغض النظر يعني. بس أحيانا أحس أنها مثلا بالنسبة لي يعني تختلف من يوم ليوم. في يوم أصحى وأنا صدق صح مروق، ويمكن نمت 7 ساعات أو أقل، ما تفرق. فما عمري حسيت أن عامل عدد الساعات اللي يفرق، هي ما أدري، هي تمسيكة. أحيانا أقوم وأنا ودي أكمل نوم لو نمت يمكن 10 ساعات. هذه من خلينا نقول من الصعوبات نواجهها في النوم، إنه النوم يختلف بين الليلة والليلة الأخرى، فالفاريابيلتي فيه كثيرة. إنه أنت نومك اليوم دورات النوم اللي تمر فيها، ومثلا خلينا نقول لك اليوم نمت نفس عدد الساعات ونفس الوقت، قد تكون مثلا مراحل النوم ما تمر فيها بنفس المقدار اللي مريت فيه في الليلة اللي قبلها، ما لك نفس الوقت. فالفاريابيلتي فيها كبيرة جدا. أيضا التنوع أيضا يختلف من شخص لشخص، فأنت من الصعب جدا أنك تقيس النوم لمجموعة من الأشخاص في نفس الوقت وتقول تقدر تخرج يعني خلاصة واضحة وصريحة
إلا إذا سويت هذا على ملايين الناس يعني قد تخرج يعني خلاصة. يعني في عندنا حقائق ثابتة وفي عندنا نظرية. زي قلنا مثلا ليش ننام، لا زال ما هو يعني حقيقة علمية ثابتة إلى الآن. يعني لا زال في نظريات تخرج لنا كل شوية بنظرية جديدة يعني. هل ممكن أن نوصل أنه ما ننام أصلا؟ وجد هذا غير ممكن. إنه الناس اللي ما نامت فترة طويلة طبعا حتى جينيس مثلا، جينيس ما ذكروا أقصى مدة لم ينام فيها إنسان، لأنه ما يبغون الناس يمارسون هذا، لأنه يؤدي الوفاة طبعا. يعني أقصى يعني المدة الموجودة إنه الأشخاص بعد 11 يوم أو 13 يوم، الشخص اللي جلس صاحي هذا أنه توفي بعد فترة. يعني حتى الناس اللي عندهم مصاب بالأرق ترى تدخل في حالات من الوفاة. هنا وش مسببات الأرق؟ الأرق مرض ولا؟ الأرق مرض طبعا. أكثر مرض شهرة من أمراض النوم هو الأرق. حتى لو يجيني من فترة مو لازم إنه يكون متكرر، يعني أحيانا يجيك كذا في الشهر مرة. يجيك في الشهر مرة، هذا مو أرق. يعني هو أرق لكنه ما هو أرق مرضي. حتى نحن نعرف الأرق المرضي، نحن لازم نقول إنه 3 في 3 أيام في الأسبوع أو أكثر لمدة 3 شهور. هذا هو الأرق المرضي اللي لازم تروح تراجع فيه طبيب حتى يتم معالجته. وبالنسبة للناس اللي تجيهم بين فترة وفترة، هذا غير معروف سببه. يعني يجيك واحد يأرق ليلة ما ينام فيها، من عجائب النوم. يعني ما نعرف السبب، هل هو ما نام قبلها بليلة، فيه يعني خلينا نقول ستريسور معين ما خلاه ينام، سبب معين منع من النوم، اختبار، اضطراب، كل هذا غير معروف. أحيانا شخص طبيعي جدا ويجي ليلة ما ينام فيها. طيب أنا كيف أقدر أصنع عادات نوم صحية بالنسبة لي تجعل من جودة نومي جيدة؟ في عدة أمور لازم نحرص عليها حتى نقول النوم هذا نخليه زي الرياضة والأكل. يعني إحدى مشكلاتنا إنه إحنا نركز ترى على الرياضة والأكل، ما نركز على النوم. والسبب إنه ما فيه بوليسي، يعني في ملزم المحلات إنها تذكر السعرات الحرارية في الأكل، صح ولا لا؟ ما في شيء في النوم. وهذا واحدة من يعني شغلات اللي تخلي الناس ما تنام كويس. طيب إيش الأشياء اللي نسويها؟ أول شيء الانتظام في النوم، إنه يكون وقت الاستيقاظ ثابت، وقت النوم ثابت. أنا دائما ما أنصح بتثبيت وقت النوم، أنا أنصح بتثبيت وقت إيش؟ الاستيقاظ. أي نعم. إذا ضبطت الاستيقاظ مباشرة تلقائيا راح يضبط وقت النوم. أنت ما تقدر تقاوم النوم، تقدر تسحب نوم يعني تكمل، وبالتالي وقت النوم اللي بعده راح يتأثر. لكن إذا ثبت وقت الاستيقاظ هذا كفيل إنه ثبت، يعني بإذن الله يثبت وقت النوم. خلاص إنك تشعر بالحاجة تشعر حاجة للنوم، هل هو تكلمنا عنه هذا. الشيء الثاني عامل الإضاءة. الإضاءة أستطيع أن نقول إنه هو العامل الأهم في موضوع جودة النوم. تعرض لأشعة الشمس في النهار، يعني الموجودة في اللمبات الموجودة في البيوت هذه تقريبا 5000 شمعة، 10000 شمعة. المفترض الشخص يتعرض لأشعة الشمس. أشعة الشمس 100,000 شمعة. فهذا هذا الفرق. طيب أنا ما أقدر أتعرض للشمس، في عندك في المكتب جيب في شيء يسمونه اللايت بوكس، ممكن مر عليك بالله، جيبه تشغله بحيث أن تكون هذا يضبط الساعة البيولوجية عندك بشكل جيد. الأكل عامل مرة مهم، يكون في وقت ثابت خلال اليوم كامل، ما يكون بس وقت الليل. ونمنع الأكل قبل النوم يعني ب4 ساعات. الرياضة أيضا، ممارسة الرياضة لوحدها تضبط جودة النوم. الإنسان يشعر بالتعب وبالتالي ينام بشكل جيد. ووقت الرياضة أيضا ما يكون قبل النوم. تقريبا هذا خلينا نقول. الشيخ القهوة عشان نتكلم عنها لازم نعرف أصلا كيف تشتغل. تكفل مستقبلات الأدينوسين، فبالتالي تمنع الشعور بالنعاس. الأدينوسين هو هرمون يساعد على النوم،
وبالتالي إذا ارتبطت هذه القهوة فيه تمنع النوم. هو ترى درج، يعني هو عبارة عن عقار، إحدى العقار زي بقية العقارات الموجودة، ماريجوانا وغيرها. القهوة فيها يعني عدة شغلات لازم ننبه عليها. أولا أنها تبقى في الجسم فترة أكثر مما نتخيل. إحنا نقول قبل يعني نشوف المقاهي هنا جالسة لا في الرياض 24 ساعة. دورة حياة القهوة تقريبا 12 ساعة. الهاف لايف حقها نسميه نصف حياتها حتى الإنسان يبدأ يتخلص من الجسم منها تقريبا 6 ساعات. لكن فعليا هي 6 ساعات، هي يعني يبقى ربع لا يزال موجود في الجسم عشان تخلص منه بشكل كامل. فمفترض يعني بعد 5 6 مفترض الإنسان ما يشرب القهوة حتى ينام بشكل جيد. أي نعم. حتى طيب. الشاهي كلها فيها كافيين. كلها نتكلم عن الكافيين. الكافيين موجود في القهوة، في الشاي، في البيبسي، في الكولا، في كلها هذه موجودة فيها. ترى عزيمة وش تسوي؟ أيوة، لازم الإنسان يعني ترى ما هي بصعب. أنا نسميه النوم هو عبارة عن behavior، وضبط السلوك ضبطه صعب ترى. فهي موازنة. طبعا ما تقول للناس لا تشربون ولا شيء بعد 5 الفجر، روح اشرب بس خذ لك ديكافينيتد 5 المغرب قصدك؟ 5 المغرب. 5 المغرب اشرب ديكاف كافي عادي يعني. والديكاف فيه ترى نسبة كافيين يعني مو خالي، قليلة يعني. أيضا الناس اللي طيب شربت قهوة ونمت تقول نام كويس، نقول لا، ترى جودة النوم راح تأثر. يعني تكلمنا قبل اللي هو قبل الحلقة إنه جودة النوم تأثر مقدار 20%. النوم العميق يقل مقدار 20% عن الناس اللي تنام بشكل جيد من دون القهوة قبل النوم، فيؤثر على جودة النوم طبعا جزم. فاشرب القهوة. طبعا القهوة مفيدة يعني عشان نكون احنا نبين الجزء الآخر، يعني يوجد أنها طيل العمر، مفيدة لصحة القلب. فالقهوة مفيدة إذا كانت في ساعات الصباح الأولى بدون سكر بدون حليب. هذه القهوة. لكن في الليل هنتكلم عن تأثيراتها على الليل، فتبقى في الجسم مدة أطول وتأثر على جودة النوم. وفي الحين في يعني مثلا لو تأخذ في تطبيقات في الجوال أو حتى الجوال اليوم الآيفون بشكل يعني في التحديث الأخير صار في وقت يعني تمديك تحط وقت للنوم فيبدأ ينبهك إنه الآن صار وقت النوم ويمديك تروح تنام. بس مهم يساعد كثير. بس الآن كيف، هل في تطبيقات أو أدوات معينة تقدر تساعدني في إني أقدر أضبط جودة نومي أو أعرف جودة نومي؟ والله يا أخي التطبيقات ما تلحق. يعني أنا بنشبه أنك كأنك تدخل الطفل في محل ألعاب، عدد مهول والعلم ما يلحق الحقيقة يدرس كل التطبيقات وكل الوسائل المساعدة على النوم. لكن في المجمل يعني بحث الدكتوراه حقي وبعض الماجستير كلها يعني جزء منها كان في الويرابل ديفايسز، هذه الأشياء اللي تلبس. ساعة، شيء نحط على الأذن، في شيء نحط تحت المخدة، في شيء جنب السرير. الخاتم راح نجيله بعد شوية. خاتم مهم يعني. خواتم شيء تلبس كلها. لكن في المجمل يعني فيه بحث اللي هو مراجعة منهجية وتحليل تلوي يقول إنه ولا شيء من هذه تقيس مدة النوم بشكل دقيق ولا تقيس جودة النوم بشكل دقيق. هذا في المجمل. لكن هذه التطبيقات مساعدة في ضبط السلوك. احنا قلنا السلوك إنه صعب ضبط النوم، هذه تساعد فيه إنه والله يجي أصحى اليوم شوف والله ما نمت إلا 4 ساعات. ما المفترض أنها تكون تسبب قلق. إذا وصلت مرحلة القلق المفروض الإنسان يشيلها، لكنها إذا أدت إلى تغيير السلوك بحيث أنها تكون جيدة فهذا جيد. يعني أنا أشوف كثير منها من التطبيقات هذه غير دقيقة. في الخاتم هذا نتكلم عنه، ما أحب أذكر اسماء شركات، بس إنه يعني في هذا تقريبا الآن في عليه يعني بعض العلماء
بدأوا يمارسون يكون جيد. والمفترض أنه يكون اللبس يكون فقط لعامل واحد اللي هو النوم، مفترض أنه يكون لمجموعة أشياء، يعني النوم، دقات القلب، الرياضة، الحركة. إذا كل ما شمل المجموعة أكبر من العوامل الفسيولوجية كل ما كان دقته أفضل. يعني هو يسوي الآن في الإصدار الأخير يأخذ كل هذه الأشياء بالضبط، يسمونه الريدنس سكور معناه أنه مدى جاهزيتك. وهذا نشوف أنه يعني بعد عليه شغل كويس يعني. طيب إذا أخذنا إنه الكافيين مزعج وإنه أقدر أضبطه إنه خلاص بعد المغرب تبدأ توقف عن شرب القهوة ما استطعت، بس بالنسبة للنيكوتين قديش يأثر على جودة النوم كذلك؟ طبعا النيكوتين أيضا مثبت أنه أثر على جودة النوم. شخص جابوهم قبل النوم حطوهم سجاير، طبعا مو بس سجاير، حتى الناس اللي يسمى التدخين السلبي، الناس اللي جلسوا مع مدخنين، هذا يمنع النوم. يعني يمنع الدخول في النوم، وأيضا يقلل من جودة النوم مثل القهوة، يعني هو منبه يمنع. بل ضرر التدخين أكثر من القهوة، يعني القهوة فترة وتخلص منها الجسم، التدخين يبقى أثره فترة أطول من فترة اللي هو الكافيين. طيب وش الحل غير إني أقطع التدخين؟ لا بدخن في الليل بس. أي يعني حتى الشيشة، طبعا الشيشة أسوأ. مشكلة في السعودية الجو حار، فالناس ما تصحى إلا وقت متأخر في الليل. يعني إيش علاقة الجو بالنوم؟ أنا ترى هذا إلى الآن ما في دراسة درسته بشكل دقيق جدا. يعني في الدراسات تقول إنه الجو يؤثر على الساعة البيولوجية، أوكي، يعني يؤخرها يقدمها، هذا معروف ومثبت. لكن إيش علاقة جونا اللي هو نسميه إحنا تروبيكال ويذر، إيش علاقته بالنوم وجودة النوم؟ يعني الناس تنام متأخر ترى بسبب الحر، يعني ما في واحد بيصحى. إيش العلاقة؟ أنا ما نعرف، لا زال العلم يعني خلينا نقول ما اطلعت على شيء درس هذه العلاقة بشكل دقيق جدا. يعني حتى على مستوى الأطفال مثلا، في بحث من ناشرينه كيمارك، مركز الملك عبد الله للأبحاث، على 12,000 مراهق، وجدوا أنه 46% من المراهقين في أوقات الدوام ما يأخذون كفايتهم من النوم. تكلم عن 46%، قرابة النصف. هذول الأطفال اللي ما ينامون ولا يأخذون كفايتهم من النوم، هذا تأثر التحصيل طبعا يتأثر بشكل واضح وجلي. واحدة من الأشياء اللي ذكروها اللي هو عامل الجو. يعني هذول الأطفال بعضهم ينام في النهار فيعوض النوم اللي حصل نقص في الليل هذا، لكن الحر هذا كيف نتعامل معاه؟ ما أعرف صراحة، ما أعرف جواب. طيب بالنسبة لي إذا أخذنا مثل هذه العوامل اللي تخصنا، مثلا كثرة مثلا السلوك المجتمعي العام في العزائم اللي تصير في آخر الليل، ولا صاحبها قهوة شاهي منبهات وغيره، ممكن برضو الجو طبيعته، المقاهي الحياة الليلية في السعودية تعتمد على برضو هذه المنبهات وغيره. هل أثر على أي من، يعني هل صار في أي دراسات تقدر تخلينا نقدر نشوف إن عند السعوديين أو من يعيش في السعودية تأثير على نومهم أو حياتهم؟ في السعودية طبعا إحنا نعرف بشكل جازم إنه أكبر مشكلة عندنا هي مشكلة السهر. يعني السهر عندنا أكثر من غيره من دول العالم. دول الخليج قد تكون، مصر، بعض الدول العربية، لأنه أصلا كل الحياة الليلية فيها. لكن هذا مثبت أنه عندنا السهر مشكلة كبيرة، والسبب هو هذه السلوكيات. كيف نقضي عليها ونؤدي لجودة نوم أفضل؟ هذا تحدي كبير صراحة، يعني يواجه. وهي القضية ما مرتبطة فقط بالعلماء، مرتبطة بالعلماء وصانعي القرار، مرتبطة أيضا بالاقتصاد، كلها يعني عوامل متشابكة. مفترض أنه يكون فيه يعني ناس تجلس طاولة واحدة تدرس مثل هذه السلوكيات، تحسينها، وكيف ممكن يعني نصل، ما نبغى نقول نقضي عليها، بس نصل إلى
شيء في المنتصف بحيث أن يرضي جميع الأطراف. هذا أعتقد أنه مهم الحقيقة. طيب بالنسبة الآن يعني رمضان، ففي رمضان يتغير سلوكنا مباشرة، وصعب جدا إنه الواحد يحافظ على طبيعة يومه، لأنه بيصير هو الوحيد اللي صاحي في النهار، وهذا غير ممكن. فكيف الشكل المثالي لأن الواحد يقدر يعني سواء الساعة البيولوجية ولا ضبط النوم مع الضغط الاجتماعي مع تغيرات الساعة لمدة شهر كامل؟ والله هذا سؤال مهم. الحل أنا أشوف يعني أنا فكرت في الموضوع بشكل كبير، لأن الموضوع مؤرق. الأفضل إنه عشان نوازن بين كل هذه العوامل، إنه ما في مشكلة أجلس صاحي في الليل، لكن لازم تنام في الليل. خذ لك قسط من النوم، 2 3 ساعات، ما المفترض يقل عن 2 ساعات، مع أنه يعني العلماء المعتبرين يقولون ترى المفترض ما يقل عن 5 ساعات في الليل. لكن أنا أقبل إلى 2 ساعات في الليل، وبعدين بعد الفجر خذ لك كمل الباقي. وهذا في من ناحية تعديل السلوك. أيضا الأكل، يسمونه بوفيه مفتوح في رمضان. أكل مستمر من صلاة المغرب إلى صلاة الفجر. إيش الحل؟ ضبط جدول للأكل. فطور، بعد المغرب وجبة خفيفة، سحور، بينهم سناكات بس ما تكون مثلا مقالي ولا يعني تكون بشكل مضبوط. فنجان شاهي أخضر مثلا، سلطة، ما يمنع، لكنها تكون وقتها ثابت. الفطور بعد المغرب، وقت سحور، لكن وقت يجي تحديد في السحور إنه بعدها نوم على طول. وأنت قبل شوي كنت تقول مفترض. أيوة، ما عشان كذا إحنا نقول نبغى السحور بعده ما في نوم. إحنا أتمنى بأمانة أتمنى إنه يكون دوامنا في رمضان من 5-6 الفجر إلى 11 الظهر. إن الوضع الموجود حاليا يخلي الناس لا هي صاحية ولا هي نايمة طول اليوم. ترى الناس فعلا يعني الدوام تجي مدروخة وفيها نوم، ما نامت كويس، أدائها ضعيف، ترجع تنام في الليل، كل الدائرة تتأثر. إيش الحل المثالي؟ أنا أشوف إنه خلي الناس، خلينا نجرب يا أخي في أي شركة، نبدأ على شركة، نبدأ على مؤسسة، نبدأ على وزارة، خلي الناس تبدأ على 5-6 الفجر وتطلع الساعة 11. بهذا ضبطنا إيش اللي هو الساعة البيولوجية. خلاص الظهر فترة قيلولة وراحة، خلي الناس ترى ترتاح 2 3 ساعات. بعدين بعد العصر تبدأ تصحى الناس وتشوف أمورها وتستقبل يومها بشكل كامل. تفطر بعد المغرب، ما تيجي 12 أضمن لك إلا يروحون ينامون في الليل، يبدأ يتسحر قبل الفجر، يروح الدوام مباشرة. هذا الجدول أعتقد أنه جدول ممتاز، لكن طبعا ما هو بس النوم، هي فيها عوامل ثانية، يعني ارتباط وزارات وأعمال وأشخاص وكذا. لكن لو جربت على بعض الشركات بعض المؤسسات أعتقد أن يكون لها نجاح يعني. طيب بالنسبة للناس اللي تنام، في ناس يجي نومهم ثقيل، في ناس نومهم خفيف، هل هو شيء له علاقة بالشخص وجيناته ولا؟ ما أعرف الجواب. طبعا السؤال هذا جالس أبحث عنه فترة طويلة. فيه أبحاث الآن تبحث عن عمق النوم. عمق النوم اللي هو الدخول في مراحل النوم العميقة. أعتقد أنه كل ما طال مدة الإنسان في النوم العميق كل ما كان نومه أثقل. أيوه. طيب هذا له علاقة بالجينات ولا شيء سلوكي ممكن يتعدل؟ ما أظن له، يعني الأقرب خلينا نقول له علاقة بالجينات. السلوك طبعا يكون غالبا عند المراهقين أكثر الدخول في النوم بشكل أعمق مقارنة بأشخاص كبار. يعني إذا كبروا في السن تبدأ تقل النوم، وهذا جزء من فسيولوجية النوم أصلا. لكن أعتقد والله أعلم أنه له علاقة بالجينات يعني. طب الشخير، هل هو يعني أنت في حلقة سابقة في 4 كنت تقول إنه الشخير ما هو
شيء عادي. إذا صرت شاخر معناته إن فيه مشكلة. بس لا زلت على هذا نفس الشيء. إيه. أي الشخير ليس علامة طبيعية في أي إنسان. فالأصل في الإنسان إنه ما يشاخر. الإنسان ما يشاخر. أوكي. طبعا هل له مرض؟ بعضهم طبعا مصنف على أنه مرض الشخير، لكن هل هو له علاقة هل هو انقطاع تنفس عن النوم؟ لا، الشخير مرض مستقل. ايش سببه؟ هل هو طبعا لازم تشوف المسبب. إذا الشخص اللي يشخر أكثر من 3 مرات في الأسبوع معناته مرض، عنده غالبا هذا المرض. العلاج قد يكون يعني تعديل الحاجز الأنفي مثلا، تعدل الحاجز الأنفي يضبط موضوع الشخير. مجرى التنفس العلوي، نشوف إيش سبب الشخير هذا المستمر. هل هو اللوز مثلا عند الأطفال؟ تنشال اللوز عند الأطفال. إذا كان الشخير مستمر ثابت عند الشخص أكثر من 3 مرات، طبعا كل ما طالت السيمفونية كل ما كان الوضع أسوأ. إذا كان شخص شخر بصوت عالي ويسمع من وراء الأبواب مثلا، هذا هل الشخير اللي تقول عليه مرض هو إنه يعني تشخير متقطع بسيط، ولا إنه طول الوقت طالب؟ لا، شخير صوته مسموع وأكثر من 3 مرات في الأسبوع. يعني بشكل مستمر وهو نايم طول الوقت. اي يعني يجيك في ليله ما نمت فيها كويس، بعدين اليومين ما نمت، بعدين تنام، ارتخاء العضلات يكون اقل طبعا، فبالتالي مرحله الشخير تكون اعلى. ما في مشكله اذا كان يوم يومين في الشهر، في الشهرين، بس اذا كان مستمر، وخصوصا عند الاطفال. الاطفال يعني من عمر خلينا نقول 4-5 سنوات الى قبل المراهقه، إذا كان في شخير مستمر لابد، لأنه هذا وجد أنه يؤثر على التحصيل الدراسي بشكل مباشر. تروح لطبيب نوم مختص في الأطفال ويتعالج. وهنا إذا أنت عندك شخير، العلاج يكون لازم مستشفى، ولا ممكن في علاج سلوكي يسويه بدون؟ في علاجات سلوكية لكنها غير فعالة، يعني لازم يروح المستشفى يشوف السبب. هل هو ممكن إنه يكون يحتاج عملية معينة يعني تسوى العملية هذه وتعدل موضوع الشخير. حتى الناس اللي بعد ما تشاخر ترى جودة نومهم أفضل، تحصيلهم أفضل، حتى العمل. يعني كثير من الناس اللي عندهم شخير إذا تعدل هذا يقول لك يا أخي تغيرت حياتي 360 درجة. ويجونا ناس كذا يعني يقول شيء مختلف تماما أنا عن قبل، خصوصا مرضى انقطاع تنفس النوم مثلا، يقول لك أنا إنسان آخر الآن. تشوفهم يعني عجيب والله. طيب بالنسبة للنوم، في واحدة من الأشياء اللي هو الأحلام. فالأحلام يعني فيها تفسيرات كثيرة، فيها أقاويل كثيرة. ودي أعرف أصلا وش الحلم علميا. طيب الأحلام كانت محل تعجب البشرية من قديم الزمن، لكنها في يعني الثقافة الإسلامية ترى متأصلة ومتجذرة. ذكرت في القرآن، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول الرؤيا الصالحة من الله وكذا، موجودة يعني في ثقافتنا. بل البروفيسور بهمام يقول إنها أصلا موجودة في الثقافة الإسلامية أكثر مما هي موجودة في الثقافة الغربية. درسناها إحنا أكثر منه. ابن عربي وابن سيرين كلهم هذولي تكلموا عن النوم وتفسيرات. أول ما بدأت بتفسيرات جاء بعدين سيغموند فرويد، ما الآن نسميه مال الدنيا وشغل الناس في العلوم يعني. فرويد قال هي وقت تحقيق الرغبات. اوكي، وش فولفيلمنت، انها وقت تحقيق رغبات. بعدين قال انها هي رغبات مكبوتة تتمثل على شكل احلام. هذا تفسير. بعدين قال هي طريق الى اللاوعي. الاحلام هي طريق الى اللاوعي. طيب العلم الحديث شو يقول؟ العلم الحديث خلينا نقول، ما نبغى نقول يعاكس، بس يعني يعارض مثل هذه النظريات. الأحلام هي عبارة في الغالب على يعني أحدث الدراسات تقول إنها هي إعادة لما تلقيناه في اليوم، بشكل إنه الأحداث اللي مرت فينا في اليوم تتجسد على شكل أحلام. هذا كيف تحدث الأحلام.
فيه طبعا اللي أعتقد أنه يعني الشخص اللي بيغير مفهومنا عن النوم اللي هو تنون اللي تكلمنا عنه قبل شوية. في 2017 نشر دراسة قالت أنه الأحلام هي المكان والنموذج المثالي للوعي. فرويد وش يقول؟ فرويد يقول لها أنها لا وعي. يقول هو النموذج المثالي للوعي. طيب كيف عرفت هذا؟ عرف هذا بدراسة تسمى هاي دنسيتي إيجي اللي هو موجات الدماغ من خلال الأقطاب اللي تركب على الرأس. وجد أنه على الأقل هو عرف مكان إيش المنطقة اللي في الدماغ تنشط في وقت الأحلام. وهذا يعني وجدوا على مجموعة من الأشخاص في أكثر من تجربة. وجدوا أن المنطقة دي سميها posterior hood zone. المنطقتين دي تكون نشطة في وقت الأحلام. طيب مو قد تكون هذه فقط مشاهدة عند الأشخاص. قال لا خلونا احنا نقيس هذول الناس نصحيهم وقت ما تكون المنطقة نشطة ونقول لهم هل كنت تحلم ولا لا، واكتب الحلم اللي كنت تحلمه. وجد انه نسبة التنبؤ بحدوث الأحلام بهذه المنطقة نسبة عالية جدا تقدر تصل إلى 90%. وجد انه هذه المنطقتين هي اللي تنشط فيها الأحلام، وهي النموذج المثالي للوعي. كيف عرفناه؟ إنه المناطق اللي تعمل في وقت الأحلام هي نفسها المناطق اللي تعمل المختصة بالعواطف في وقت اليقظة، لكن في وقت الوعي الوعي يتأثر بشخص يجيك يقاطعك تسولف مع إنسان مزاجك مو كويس، لكن في الحلم هي منطقة محاطة مغلفة، الوعي فيها محاط وتقدر تستطيع دراسته بشكل جيد. المناطق اللي تعمل فيها غالبا مختصة بالعواطف، يعني منطقة الكورتكس مثلا اللي هو قشرة الدماغ، الهيبوكامبس، الاميجدولا، هذه كلها مناطق تختص بالعواطف، هي اللي تعمل غالبا في منطقة يعني في وقت الأحلام. الآن أحدث شيء إنه بدينا إذا دخلناك داخل الجهاز ده نستطيع أن نتنبأ نقول والله أنك بديت تحلم بسيارة مثلا. أي يعني نقدر نأخذ الأوبجكت اللي هو الشيء اللي كنت تحلم فيه بناء على المنطقة اللي كانت تعمل في الدماغ. هذا خلاصة اللي نقدر نقول توصل إليه العلم الحديث فيه من فرويد إلى، لكن قضية أنها مكان نموذج مثالي للوعي هذا فتح يعني أعتقد أنه عظيم للعلم، سواء حتى على مستوى متخصصين في السلوك وفي السيكولوجي، وحتى متخصصين في العلم يعني مستطيعون دراسة مثل هذا في مكان يعني مغلف محاط محمي، نقول محمي من أي عوامل أخرى تستطيع دراسة فيه الوعي بشكل جيد. طيب هل كل الناس تحلم؟ هل في ناس ما تجيها أحلام؟ طبعا في ناس ما تحلم، لكن احنا نتأكد من إيش؟ نتأكد إنه الإنسان يمر بدورات النوم طبيعية. الشخص اللي ما يحلم فترة طويلة وعنده أعراض ثانية قد يكون مصاب بمرض من أمراض النوم، وبالتالي يعني مثلا مرضى انقطاع التنفس النوم تنقطع عنهم الأحلام فترة طويلة، وبعدين أول ليلة يتعالجون فيها تبدأ تكثر الأحلام وتكثر المرحلة هذه اللي تكلمنا عنها، مرحلة حركة العين السريعة. نتأكد بس إنه ما في عوامل ثانية مؤثرة، لكن في بعض الناس إذا كان طبيعي ما يحلم عادي، ما هي قضية يعني. وش الفرق بين الأحلام اللي تتذكرها وأحلام ما تتذكرها؟ طبعا درسوا هذا، وجدوا إنه الأحلام اللي تتذكرها غالبا كانت فيها عواطف أقوى، المؤثر خلال اليوم كان أشد، ومرتبط بأحاسيس ومشاعر مختلفة، أحاسيس بصرية، أحاسيس حسية مرتبط فيها أكثر. هذا غالبا الحلم يأثر على الشخص، وبالتالي إذا أيقظناه من الحلم هذا غالبا إذا قام من مرحلة حركة العين السريعة فهو غالبا راح يتذكر هذا الحلم. إذا كان الحلم في غير هذه المرحلة نسبة قابلية تذكره تكون أقل.
أيضا حتى لو كان في هذه المرحلة وصحى متأخر شوي، فنسبة تذكره تكون أضعف. إذا صحى من هذه المرحلة مباشرة، يعني تجيك يوم كذا تشعر بمثل كابوس اللي حلم تحلم فيه، تصحى من النوم تذكر تفاصيل دقيقة. الظهر بعدها تنسى منه أشياء كثيرة إذا ما كتبتها. فدائما هم يسوون زي النوت كذا للأحلام. هذول الناس، في ناس ترى متمرسة، في ناس متمرسة عملها اللي هو كتابة الأحلام، وعندهم دفاتر وكتب، وتجدها تباع في الغرب مثلا كتاب أحلام لشخص، هذا هو أيضا متمرس لكتابة الحلم. والحلم ترى هذا خلاصة ما نعرف، ممكن في أشياء كثيرة نجهلها، وأشياء العلم الحديث ممكن يناقض. مثل هذا بعد فترة نجي زي الفاكسينز، يعني كل شيء يتغير. يعني هذا العلم هو طبيعته كذا أصلا متغير بناء على الحقائق اللي يصلوا لها، الحقائق اللي تستجد. يعني طيب وش الفرق بين الأحلام والكوابيس؟ الكوابيس هي غالبا تكون فيها عنف، فيها عاطفة أشد. الكوابيس تكون مصاحبة بأمراض، غالبا نوم القهري، انقطاع أثناء النوم، كل هذا. هذه هي الكوابيس. أيضا إذا كان فترة يعني فترة شديدة عن فترة اختبارات، مثلا فترة كورونا، زيادة الكوابيس بعد الفترة هذه وخلال الفترة هذه كان يعني الناس قالوا إنه مروا بكوابيس مرحلة أكثر. فهذا هو هذا متى يكثر الكابوس، إيش هو أشد ومصاب، يعني يصاحبه قد يكون أحيانا عنف سواء من الشخص نفسه أو شخص تعرض له فيه هذا الكابوس. هل في تفسير علمي للجاثوم؟ طبعا في تفسير علمي للجاثوم، إنه أنت تستيقظ، الدماغ مستيقظ لكن العضلات الجسم متعطلة، تستمر فترة، 2 ثانية 3 ثواني 5 ثواني، أنت مستيقظ لكنك ما تقدر تستطيع تحرك أعضاء جسمك. أي أنت هو جاثوم، فبالتالي أنت تحس بأنك صاحي لكنك ما تستطيع تحرك، فهو شعور سيء. قد مريت بالجاثوم؟ لا. أي، في الناس اللي مر بالجاثوم ترى شعور مرة سيء، أنك صاحي لكنك ما تقدر تتحرك، ما تقدر تحرك ولا عضلة من عضلات جسمك، وفي كذا شخص كأنه كاتم على نفسك. تستمر ثواني محدودة يعني، بعدين يختفي العضل، بعدين يصحى. وش السبب يكون؟ طبعا أسبابها كثيرة، يعني بعضهم يربطها بأمراض، بعضهم يربطها بالأكل، يعني الوجبات الثقيلة في النوم. وفي أحيانا إذا حدثت مرة مرتين 3، هذا سبب غير معروف. يعني ترى في أشياء كثيرة غير معروفة السبب، احنا نسميها إيديوباثيك، يعني تحدث بسبب غير معروف. يعني ممكن يكون جني؟ لا كلها هي ما بجني. مرة مع الوليد قلنا لها، يعني تكلمنا انها هي ما لها علاقة بجني ولا شياطين ولا سحر، ولا ما لها اي علاقة. تحدث الناس، كثير من الناس تمر في حياتهم 2 3 4. إذا بدأت تكثر طبعا غالبا يعني لازم شيء كأمراض النوم الثانية حتى نتأكد إنه ما فيه يعني مرض معين خطير مصاب يصاحب مثل هذا الأعراض يعني. طيب اليوم يعني هذا بالنسبة اللي تكلمنا فيه اليوم هو النوم، طبيعته وماهيته وبعض الأشياء اللي فيه. في نفس الوقت في عندنا اضطرابات النوم، هذه تكون فيها أمراض. نعم. لما نتكلم عن اضطرابات النوم نقصد فيها إيش؟ عندنا اضطرابات النوم أكثر من 70 اضطراب من اضطرابات النوم. لا إله إلا الله. أي نعم. وهذا موجود يعني في التصنيف العالمي لاضطرابات النوم، يصنفها تصنيفات معينة، وتحت كل تصنيف مرض من الأمراض، وما نستطيع نغطيها كلها، لكن خلينا نذكر بعض الأكثر شهرة. أكثر شهرة الأرق. الأرق أكثر شيء منتشر، 60-70% تقريبا من الناس عندهم يصابون بالأرق في فترة من فترات حياتهم. فرقنا بين الأرق العادي والأرق المرضي قبل شوي. والأرق عدة أنواع. طيب مش تعرف الأرق؟ الأرق هو صعوبة الدخول في النوم أو الاستمرار فيه أو الاستيقاظ قبل الوقت اللي أنت تبغى تستيقظ فيه. واضح. وكل نوع له علاج معين. طيب إيش علاج الأرق؟ علاج الأرق غالبا علاج معرفي سلوكي. مو بدواء.
الأدوية، فيه أدوية مخصصة للأرق، لكنها العلاج الأول والفعال هو علاج المعرفي السلوكي. طيب إذا ما نفع، أو أحيانا بعض الأطباء يصرف مع بعض الأدوية، علاج معرفي سلوكي مع بعض الأدوية يكون فعال. لكن العلاج الأول علاج معرفي سلوكي. ترى كثير من الناس يعني تشوف الحبوب ذي كل شوي يدور حبوب ياخذ الحبة، فهو مو بعلاج. خلينا نقول علاج مبدئي أو أولي. العلاج الأول علاج معرفي سلوكي. مثل إيش؟ ولا يختلف من حالة لحالة؟ طبعا هو يختلف من حال لحال، لكن العلاج المعرفي السلوكي تقريبا يعني شيء واضح. مثلا حاجة اسمها سليب ريستريكشن، يعني قلل النوم ونثبت وقت الاستيقاظ. اوكي، ثبت وقت، مثلا نقول له استيقظ الساعة مثلا 7، خلي هذا دائما وقت استيقاظك. منبه، فتت منبه الساعة 7. اي منبه الساعة 7. وترى كثير من هذا اصلا ما يجيه النوم. اذا ثبت وقت الاستيقاظ خلاص نقول له اليوم الأول ما تنام إلا 5 ساعات بس، نقلل النوم. شفت احنا ما نبغى الناس تنام كذا، لكن هذول المرضى لا، نقول لهم قلل فترة النوم. بعدين عشان ايش؟ عشان نزيد السليب بريشر، نتكلم عنه، هذا اللي شو اسمه. فإذا زدناه بعد ضغط النوم. ايوه. فالعلاج المعرفي السلوكي 7 أو 8 جلسات. في الجلسات هذه تقلل فترة النوم إذا أن تصل لمرحلة تثبيت ساعة وقت الاستيقاظ. أيضا العلاج، طبعا هذا العلاج خلينا نقول السلوكي اللي تقدر تسويه. علاج معرفي بمعنى أنه كيف تقضي على الكوابيس، كيف تقضي على الأفكار السيئة، كيف تتعامل مع الضغوطات. كل هذه الأخصائيين النفسيين يتعاملون معها بشكل رائع وترى فعال جدا. يعني حتى الآن بحاول تقول العلاج المعرفي السلوكي عن بعد أيضا فعال. يعني هذا هو العلاج الأول للأرق. ننتقل للمرة الثانية ولا؟ هذا الأرق. اللي بعده اللي هو انقطاع تنفس النوم، اللي هو نقول يصاب في كثير من الأحيان عند الناس البدناء. غالب الناس البدناء عندهم انقطاع تنفس أثناء النوم. مو كلهم، لكن في مجموعة منهم عندهم انقطاع تنفس أثناء النوم. والمعضلين تكلم عنهم قبل شوي. النسبة فيهم يعني أيضا عالية. نعتقد في السعودية عندنا 1 من كل 3 أشخاص رجال عندهم انقطاع تنفس أثناء النوم، 1 من كل 4 نساء. طبعا 1 من كل 4 نساء بخلاف المعدل العالمي. المعدل العالمي كم؟ المعدل العالمي يقول من 3 إلى 5 عند النساء، 5%. فأقل هي أكثر عند الرجال وأقل عند النساء. وأنا حقيقة لاحظت هذا، يعني كثير من النساء يجون العيادة وعندهم انقطاع تنفس أثناء النوم أكثر من اللي شفناه صراحة برا في أمريكا وبريطانيا. والسبب طبعا يوم تيجي السعودية نسبة السمنة عند النساء أكثر. نسبة السمنة عند النساء منتشرة بشكل كبير. طيب هذا انقطاع تنفس أثناء النوم. طيب إيش أعراضه؟ متى نقول إنك لازم تراجع طبيب؟ عندك شخير، تصحى مصدع أو فمك ناشف. عند الناس اللي في 40-50 بدأ ينسى بشكل متكرر لأنه ما في نوم كويس، فبالتالي يؤثر على الذاكرة. كثرة التبول في الليل. بداية أنا نسميها السلطة حقت انقطاع تنفس أثناء النوم، زيادة وزن. كونك ذكر هذا يعني بنفسه بحد ذاته عامل خطورة. و ايش قلنا؟ وزيادة كتلة الجسم، ضغط الدم إذا كان عندك ضغط دم، أنت أصلا ذكر، وزيادة الوزن. هذا غالبا إذا كانت في الشخص يعني ينتبه من انقطاع التنفس أثناء النوم. هل له علاقة انقطاع التنفس أثناء النوم بأن الواحد يمشي وهو نايم؟ المشي أثناء النوم إحنا نسميها الأشياء. ولا هذا مرض منفصل؟ مرض، هذه نوع اضطراب من اضطرابات النوم مختلف. مشي أثناء النوم، الأكل أثناء النوم، الحركة أثناء يأكل أثناء النوم. في ناس منتشر كثير عند الأطفال، ترى يقوم يصحى يروح للثلاجة ويبدأ يأكل تفاحة. ما قد مرت عليك شفتها؟ أطفال يروح يأكل تفاحة ويرجع ينام. هو نايم ما صحي. هو نايم ما هو صاحي. اي فيرجع. وطبعا الحل انك توجهه بس لانه ما تحاول تصحيه، بس توجهه على السرير مره ثانيه ينام مره ثانيه. فيك يعني اللي اذا تبغى تقرا عن الاشياء
عجيبة يعني أثناء النوم. وش ودي أعرف قبلها وش تفسير الحركة أثناء النوم، المشي أثناء النوم؟ طبعا عند الأطفال غالبا هي سلوك، بعد فترة يختفي، حتى ما يتعالج. لكن إذا كان متكرر وهو مصاحب لشخير مثلا، فهو في الغالب بسبب مرض معين، مرض ثاني من أمراض النوم يصاحب مثل هذه الحركات الغريبة. والأشياء هذه قد غالبا تكون حميدة، يعني ما تكون مضرة وتختفي مع الوقت. حتى عند الكبار يعني قد تحصل مرة مرتين ما تخاف منها. لكن إذا أدت إلى مثلا عنف، ما تكلمنا قبل شوي تعطل عضلات الجسم، طيب إذا ما تعطلت يحدث عندنا مرض جديد، مرض اللي هو المرض حركة العين السريعة، إنه ما تعطل فيها العضلات، وبالتالي الإنسان يمثل أحلام. غالبا يكون تمثيل الأحلام هذا بعنف، يعني زوجته على السرير مثلا يضربها مثلا، واللي يقوم يطعن أحد ولا كذا. في كتاب جيد اسمه The Nocturnal Brain، العقل الليلي، يتكلم عن قصص كلها عن يتكلم عن واحدة مثلا عندها هذا الاضطراب، كل ليلة الساعة 2 الفجر تطلع على جسر لندن، تركب الدباب، تأخذ لها كم لفة، وقبل ما ترجع تنام تشتري من البقالة زي تبضع وترجع تنام. تسألها الصباح ما تذكر ولا شيء من هذا. هذا كله سوته وهي نايمة؟ سوته نايمة. وهذا يعني مشهور معروف، كثير من الناس ترى في عنف في. طبعا ايش الحل؟ إن أول شيء إنك تحافظ على سلامة الآخرين وسلامته هو، ما تحط فيه أدوات حادة داخل غرفة النوم، النوع يكون السرير مثلا منخفض ولا ما يكون أصلا في سرير، تقفل غرفة النوم من برا بدل ما تقفلها من جوا بحيث إنه ما يقدر يطلع. هذه كلها علاجات، وله علاج أصلا، له يعني عقاقير ممكن تعطى. وش أغرب الاضطرابات؟ أغربها يعني هذا اضطراب من أغرب الاضطرابات. فيه مثلا الاضطرابات اللي ما يدركونها الناس، حركة الأرجل أثناء النوم. بعض الناس تحرك رجولها أو ما تنام إلا لما تحك رجولها ببعض كذا، في إحساس غريب يجي يساعده في الدخول في النوم. طبعا إذا كان ما يؤثر على جودة النوم غالبا يعني ما يعالج. لكن إذا كان عند النساء مثلا، فإحنا نتأكد من مثلا مستوى الحديد إنه ما يكون نازل مثلا، وبعدين إذا كان مستوى الحديد نازل نعدله. طيب استمر هذا، في له علاج غالبا. بعض الناس تحرك رجولها بشكل منتظم خلال النوم، هذا أيضا إذا كان يؤثر على جودة النوم ما يمنعهم من دخول مراحل النوم العميقة، هذا أيضا يتعالج. طبعا اضطرابات الساعة البيولوجية، هذا ما الجيت لاج مثلا، السفر، كل هذه. عندنا السوشيال جيت لاج اللي هو لخبطة النوم بسبب الأحداث الاجتماعية، هذا مشهور يعني ومنتشر. من أغرب الأمور اللي هو الكلام أثناء النوم، مشي أثناء النوم، الحركة أثناء النوم. يعني واحد مشى مثلا على سطح العمارة من فوق، والناس تحت يراقبون كذا، يوم صح من النوم قالوا ما يذكر ولا شيء من هذا. فعجيب صراحة النوم. وقد طب هل الحركة أثناء النوم طبيعية ولا تعتبر حركة تقلب تقصد؟ التقلب إذا كان مستوى طبيعي هذا جزء من فسيولوجية النوم أصلا، إنك تنقلب من اليمين لليسار. لكن الواحد يتحرك بشكل مستمر نتأكد إنه ما فيه يعني اضطرابات ثانية. يعني إذا كان في اضطرابات تعالج، يعني غالبا الاضطرابات اللي تحدث خلال النوم لها مسبب، نشوف المسبب ويتعالج. طيب آخر حاجة اللي هي الحبوب والأدوية، فما مدى إنها مؤثرة؟ ونتكلم هنا بتوقع الأشياء اللي ما تصرف، لما نتكلم عن بنادول نايت وما في حكمها، قديش مضرة جودة النوم وحياة الإنسان؟ الحبوب الغير موصوفة نسميها قد تنقسم لها عدة أقسام، لكن خلينا نقول قسمين رئيسية. قسم اللي هو تكلمت عن بنادول نايت وأنواعه، اللي هو مضادات الهستامين. هذه مضرة على المدى الطويل، استخدامها طبعا مضرة، لأنه تضطرب خصوصا إذا كان
عند النساء تزيد من احتمالية أمراض أخرى، عند الرجال أيضا تزيد من أمراض كثيرة ثانية. يوم في السنة أخذت حبة ما هي بنهاية العالم يعني، لكن استمرار عليه. في ناس ترى عندها أرق مستمر على هذه الأدوية، يعني يجون الناس مستمر على هذه الأدوية من 2-3 ويبدأ يزيد في الجرعات. هذا خطير جدا. وش الخطر فيها؟ الخطر إنه يؤدي إلى تجلطات ويؤدي إلى جلطات وقد يؤدي إلى الوفاة سمح الله، خصوصا الاستمرار عليه فترة طويلة. النوع الثاني اللي بدأ ينتشر الآن اللي هو الميلاتونين، حبوب الميلاتونين. طبعا شهرتها الآن غطت حتى على إنه أحيانا إحنا ترى ما نحب نذكر اسم الأدوية، لكن موجود بشكل كبير. هذا اسم الدواء كذا؟ أيوة، هو هرمون النوم وموجود على بشكل، هو أصلا بدايته يعني في أمريكا يصرف في البقالات الموجودة في والمارت تحصله وتأخذ منه. لكن مشكلة طبعا أضراره على المدى البعيد غير معروفة، لكنه الأخذ منه باستمرار طبعا ما نعرف إيش اللي يؤدي له. لكن أيضا قد يصاحب أمراض أخرى عند الرجال وعند النساء أيضا. مثل إيش؟ تأكد مثلا إنه ما هو إنه الحوامل مثلا ما يأخذون مثل هذا، لأنه قد يسبب سمح الله بالإجهاض مثلا. فمجموعة من الأمراض الثانية أيضا ما يأخذ وقت طويل، لكن أعتقد أنه أأمن من البلندونايت. إذا بتأخذ فخذ ميلاتونين فترة قصيرة ما تتجاوز 3 أيام 4 أيام، ما هو بجرعات عالية، ما هو يعني الجرعات العالية بعض الناس يجيك مستمر على هذا. هذه هي النوعين من الحبوب اللي أكثر شهرة من. في حبوب للأرق، هو الأرق هذا أصلا ما يعني هذه وصفة طبية أصلا يعني. ولما لا تكون حتى البندونايت وغيرها والثانية بعد هذه تكون بوصفات طبية ولا ما تطبق؟ في أوروبا وصفات طبية. الميلاتونين بوصفة طبية لأنه مكمل غذائي، هو يعتبرون يعني هيئة الغذاء والدواء الأمريكية تعتبره مكمل غذائي، فبالتالي ما تعتبر أنه يحتاج إلى تصريح. مع كثرة الاستمرار يعني في وقت كورونا مثلا زاد الاستخدام بشكل تقريبا 35%. فأعتقد بعد فترة أنه راح ينظم مثل أخذه يعني على الأقل في الكميات يعني. طيب الله يعطيك العافية. الله يعافيك لوقتك والله وجيتك إلى الرياض، تعبناك معنا. الله يعطيك العافية. شكرا جزيلا على هذه الاستضافة، وسعيد والله بشوفتكم معنا. الله يعطيك العافية. الله يحفظك ويبارك فيك. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لأيمن الحمادي في إعداد هذه الحلقة، خلف الكاميرات ياسر الغانم، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، تحرير الحلقة عدي عيسى، وإدارة الإنتاج هنادي الهذلي وصالح بسلامة. خلف إذاعة 8 سحر السليمان. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم.